السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم مقامرات فدابي علي، ورجعنا لكم ان شاء الله حلقة جديدة. تجي لي اشياء كلش هواي، يقولوا لي: علاوي، شنو النوع الشافة اللي تستخدمه في صناعة الاقفاص؟ احنا اقفاصتنا تضعف ورا اسبوع كامل. وكمان تلاحظون حبايبنا، يعني سمك العصة اربع اصابع، عودة بالنص تصير ثلاث اصابع، عودة بالوسط تصير اصبعين. كما تلاحظون، هو هذا النوع الشافة نستخدمه في صناعة الأقفاص. وكما تلاحظون وشوفوا طول العصة وانتم حكموا، يعني شوفوا وين توصل وين تصعد، يعني الشعفة كلش طويلة، ما شاء الله تبارك الرحمن. هو هذا الشعف نستخدمه في صناعة الأقفاص، وشوفوها أربع أصابع. هذا تكون بالنشو، أهل البساتين يعرفونه. وأنا ما يعني أطول عليكم حلقتنا، وتحياتي، ومعكم مقامرات بلابي علي، وإيش تردونه أنا حاضر بخدمة. معكم أخوكم من النصري.